السلام عليكم الاخوان، بونجور لي زامي. غدا ان شاء الله عندنا الكينتي ابو. هاد لا كورس هادي كاتريام كورس، الكورسه الرابعه في الرينيون 1. الرينيون واحد، الكورسه الرابعه مع الوحده و50 دقيقه vers 13h50. Aujourd'hui, le quintet a bien pillé. Dommage qu'on n'avait pas le 13. C'est le seul cheval العود الوحيد اللي ما كانش عندي هو رقم 13. على اي نتمنوا ان غدا نتمكنوا من الكينتي. قبل ما نمشيو لاكورس ديالنا، ميرسي دو بيان نو فيغ لي لايك. مشكورين الاخوان اللي كيدعمونا بلي لايك ديالهم، ديروا لنا لي لايك مره اخرى. نمشيو نشوفوا لي بارطون ديالنا. عندنا 16 ديال لي بارطون. فوالا اون 16 بارطون. عندنا لي فيميل، لي هونغر، لي فيميل دو 4 ans. عندنا لي هونغر ولي فيميل. الباسيه ديال الكورسه الخوت، غنمشيو نشوفو هنا لي باسي الكورسه بان لي فيميل توجور لا. هنا العام اللي فات فيميله وحده، العام اللي قبلو دو فيميل، العام اللي قبلو 3 فيميل. توجور لي فيميل سون لا، دو فيميل اوسي. اذا العودات راهم كيتبلاصاو الخوت، كيجيو في لاريفي ولا كيربحوا. لاريفي ضروري من العودات فيهم. وهنا كاين عندنا بامال دو فيميل، عندنا عودات بزاف. على ايين عندنا واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ديال العودات وسبعة ديال لي هونغر. قلنا 7 هونغر و 7 فيميل، 7 ديال العودات وسبعة ديال لي هونغر. نمشيو نشوفو هنا لي بارطون ديالنا. نبداو برقم واحد، نيميرو 1 هوكو سايفاليس افيك جوني شارون. هذا دار دوزيام اون تيغان لوغ في اوتوي. La forme est là. Mais il est pénalisé maintenant de 4 kg. تقلوه ب 4 كيلو. عيدور على اليمن بو، ماشي تيران ساهل. موا جي با غاردي، انا ما احتفظتش برقم واحد. اون باس او نيميرو 2، رقم جوج بارون دي بيرلي افيك كيفان نابي. هاد العوده هادي ديال دافيد كوتان، اخر كورسا كانت موفيز، كانوا شعلوها، كانت فافوريت. ماتنو لا كورد ا دغوات، المسافه ديال 3500 سي بون بوغ ال، مزيانه ليها المسافه. اول مره مدير لها لي زويير استراليان، هذه اول مره يديروا لها لي زويير استراليان، السماكات كما كنقولوا. اون غارد دو لا سيليكسيون، احتفظوا برقم جوج في لا سيليكسيون. اون غارد نيميرو 2. رقم 3 برانس دي فالوا avec James Revilly, l'entraînement de l'Agnesté Macaire. Premier quintet. Mais le fait que deux courses, deuxième place à Pau. Et là, Pau, deuxième. 59 en valeur. رجع ل 59 اللي دار فيها دوزيام في التيران. انا كنظن غيجي في التليو تيرسي اون باز. رقم 3 الباز عندنا في الكورسه. رقم 4 جيوفريري، هذا لو جوكي هيتر روج. هذا هيتر روج تو لو موند لي ستيم. اخر كورسه مشى جرى في التيران بروميي اون ستيبل. ديجا دو فوا تومبي دون دو كينتي، il était favori. il nous a ruiné. هاد العود هذا قول بعباد الله كاملين غدا يمكن يشعلوه. مهم هو parmi les premiers de la presse. tout le monde va le jouer et moi je vais pas le jouer. انا ما عنديش ما نحطش لكم رقم 4 في الباز، ولكن ممكن نحتفظوا به. رقم 4 الخوت غادي نحتفظوا به comme cheval de surprise. comme cheval de surprise. نحتفظوا به كعود المفاجأة، ما نحطوش في الباز. رقم 4. نمشيو هنا نشوفوا رقم 7. مشيت انا دابا رقم 7. شوفال دو فرانسوا نيكول. هذا طومبي في الكينت اللي قبل في اوتوي، ديجا جاري في بو، مزيان في بو في ستيب دو بو.
Je le vois dans les quintés 3 و7 base de la course. Le 3 et le 7 la base de la course. عندي un autre cheval اللي هو رقم 10 هيرسون. دوزيام جا الثاني في اوتوي 3500 جوج مرات كيجري فيها. تروازيام دوزيام اون غارد رقم 10 مزيان نحتفظوا به في لا سيليكسيون. لو نيميرو 10 دون لا سيليكسيون. عندنا رقم 11 No Chose One avec Borin de retour corde à droite. هذا رجع مع رقم 10. رقم 10 الكلاس الثاني وهو جا الخامس. دونك on a gardé le numéro 10, on doit garder le numéro 11. نحتفظوا برقم 11. عندنا رقم 12 هايلينر جريت. attention à ce cheval. هذا l'entraînement de Gabriel Linders. Un bon droitier كانت عنده une course de rentrée dans un quintet plus corde à gauche à Auteuil. دابا رجع للدور على اليمين. Déjà 8e 5e في الباركور. Il peut créer la surprise. On garde un bon tocard نحتفظوا به في لا سيليكسيون. عندنا رقم 9 هاد الفيميل هادي l'entraînement de Emmanuel Clayeux كيما غتشوفوا. ديجا 4e premier في الباركور. pourquoi pas نحتفظوا بها في لا سيليكسيون. garde le numéro 9 dans la sélection. Deux tocards, le 9 et le 12 pour moi sont des bons chevaux. Et enfin, on a Ximia. Ximia, l'entraînement de Michael Soror. Troisième Steeple. Corde à droite درتها في البلا. هذه جرات في البلا. Corde à droite. Mais il peut créer la surprise aussi. نحتفظوا بها في لا سيليكسيون. هنا سالينا لا سيليكسيون ديالنا الخوت. بالنسبة لو جو ديالنا عندنا 8 د الخيول هما اللي عندنا هنايا في لو جو ديالنا. هما 7 3 جوج 10 14 11 9 و 12. وعاود المفاجأة هو هذاك رقم 4 اللي غيمشي فافوري. Mes amis, ma sélection est comme suite. Le 7, le 3, le 2, le 10, le 14, le 11, le 9 et le 12. Et mon cheval surprise, c'est le numéro 4. كنظن انني درت اللي عليا. اللي عنده شي عاود ديفو راه الباز باين. جوج لي شوفو انا كنقول راهم كاين في لاريفي هما رقم 7 و 3. ودرت تدويره بلي les autres chevaux. Le 7 et le 3 une base. Il faisait un mini champ réduit avec les autres chevaux. Je vous souhaite bonne chance. حد سعيد للجميع. موعدنا على الساعة 9:45 مع 10 إلا ربع نديرو لو لايف. لو لايف aujourd'hui vers 21h45 le temps au Maroc. Bonne chance à tous et à demain.